السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى لحد الساعة عرفنا دي زانفورماسيون على اوراكل بصفة عامة، وعرفنا دي كونسيبت جلوبال على اوراكل. دابا غادي نحاولو ندخلو شوية للديتاي. غناخدو واحد الشيما ديال كليون سيرفر، الشيما تاع كليون سيرفر اللي منها غنفهمو واحد لو كونسيبت جديد فوسط اوراكل. الوغ لاحظنا بصفة عامة اي سيرفر اللي حنا غنتعزلو على اوراكل ونتعزلو على اي حاجه توجور. لا خدينا مثلا باز ابليكاسيون مثلا ابليكاسيون ديسكتوب كتكون تكومونيكا مع واحد باز دوني، بغض النظر على نوع الباز دوني. كنلقاو ليوتيليزاتور كتكون قدامو اون انترفاس هي اللي كتجيري دوك لي زاكسيون تاع ليوتيليزاتور. مثلا هاد ليوتيليزاتور بغى افيشي لا ليست تاع لي زيوتيليزاتور، اش غادي يدير؟ او لا ليست ديال لي برودوي، غادي يكليكي على واحد لاكسيون اش عجبها الشكل هذا. لابليكاسيون غتمشي للسيرفر ديال باز دوني، غادي تجيب لانفورماسيون ثم غادي يردوها لابليكاسيون وغتبان ليوتيليزاتور. اذا اشنا هو لوبجيكتيف من هادشي هذا؟ لوبجيكتيف اللي بغينا نفهمو هو توجور ودائما الا بغيت نتعامل مع اون باز دو دوني كيخصني واحد الانترفاس او لا واحد الكليون او لا شي حاجه فين كنكتب لي كومونتير، سواء ابليكاسيون سواء بروغرام اللي كنكتب فيه لي روكيت، سواء ابليكاسيون سواء بروغرام اللي كنكتب فيه لي روكيت. لاحظوا معايا مزيان هاد البوين هادي. ليتيليزاتور باش ياكسيدي الباز دوني ديريكتومون خصاتو واحد الانترفاس، خصاتو واحد الانترفاس اللي سواء غتكون ابليكاسيون او لا كتكون بروغرام اللي كنكتب فيه لي روكيت اس كيو ال، وكيمشي هاد البروغرام ولا لابليكاسيون هي اللي كتمشي للباز دوني وكتجيب لي زانفورماسيون كتافيشهم ليا. اذا هذا هو الكونسيبت بصفه عامه، هذا هو الكونسيبت. حنا حاليا غندوزو لواحد لابارتي اللي هي جد مهمه. الوغ غنشوف واحد الشيما ومنها غنفهمو لو كونسيبت جينيرال ديال لا كونيكسيون تاع اون باز دو دوني اوراكل. الوغ لاحظوا معايا هاد الشيما اللي كاينه امامكم. كاينه عندنا اوراكل كليون اللي كيلفت الانتباه ديالنا، هو كاين عندنا اوراكل كليون ثم اوراكل سيرفر. اوراكل كليون ريبريزونتي بواحد لا ماشين، و اوراكل سيرفر كاين بهاد الكاري بهاد الشكل. الوغ حنا كنفترضوا واحد البيرسون كاين في وسط هاد لا ماشين او بغا كيتكومونيكا اولا كيكري اون كونيكسيون لهاد اوراكل سيرفر، لهاد اوراكل سيرفر. اذا هاد الشيما هادي عندها علاقه بداكشي اللي شفنا في الشيما اللي قبل منها. الوغ باش نفهمو مزيان غادي نفترضوا انني قاعد في واحد لاصال، عندي لا ماشين ديالي لابتوب، وهاد لاصال فيها دي باز دو دوني، او لا مكونيكتي للانترنيت، وفي الانترنت غندوز ناكسيدي لواحد لا باز دو دوني كاينه في شي سيرفر في الانترنت. مزيان. الوغ هنا اللي خصنا نفهمو جوج الحوايج. خصنا نفهمو ان اوراكل كاين عندنا اوراكل كليون و اوراكل سيرفر. اشنا هو اوراكل سيرفر؟ هو اللي كنا هضرنا عليه من بعد، قلنا انه تيتكون من انستانس و باز دوني. واشنا هو اوراكل كليون؟ هو لو كليون اللي كيمكنني باش نتكونيكتا لأون باز دو دوني. الوغ اش كنستافدو هنا؟ كنستافدو انني اي ماشين باش تكونيكتا لأون باز دوني ضروري خصو يكون فيها اوراكل كليون. اي ماشين باش تكونيكتا لباز دوني ضروري خصو يكون فيها اوراكل كليون. الوغ دابا انا بغيت نتكونيكتا، مثلا نفترضوا هاد لا ماشين ديالي فيها اوراكل كليون، وبغيت نتكونيكتا واحد اوراكل سيرفر كاين في ماشين اكس. هاد لا كونيكسيون لاحظنا بين هاد الجوج كاين عندنا اون كونيكسيون، الوغ لا كيسيون اللي كتطرح هنا هو كيفاش ايطابلي هاد لا كونيكسيون، او لا كيفاش كنكري هاد لا كونيكسيون. هاد لا كونيكسيون كتكريا باوراكل، خص يكون عندي اوراكل كليون، ثم خص يكون عندي كذلك واحد الباكيج. اشنو واحد الباكيج؟ واحد الساك فيه دي زانفورماسيون، علاش دي زانفورماسيون ديال اوراكل سيرفر، الوغ دابا الا بغيت نكونيكتا لباز دوني اوراكل خصني اول حاجه ماشين ها الاولانيه، خص ثاني حاجه يكون انستالي فيها اوراكل كليون، وثالث حاجه خصني الباكيج. واشنو هو الباكيج؟ هو لي زانفورماسيون اللي بغا يمكنوني باش نتعرف بالضبط على هاد السيرفر فين كاين، الوغ هادي رؤيه عامه. ثم ناخذ دابا نخليو هاد الباكيج نرجعوا ليه في درس اخر ان شاء الله تعالى، ثم غنشوفوا باز دوني. الوغ حنا باز دوني
كتكون من اش؟ كتكون من بارتي ميموار اللي هي لا رام، وكتكون من بارتي ديسك، كتكون من بارتي ديسك. اذا حتى لهنا الا فهمنا هاد لابارت هاد الشيء هذا مزيان غنكونوا في مرحله مزيانه. غادي نغيزومي داكشي تاع الكونتوني ديال هاد الدرس هذا. باش نتكونيكتا لأون باز دو دوني اوراكل او لا اون باز دو دوني، هنا واحد تلاحظوا واحد الملاحظه اخرى. لاحظنا كاين عندي هاد الكاري الكبير فيه اوراكل سيرفر، ثم عندي كاري صغير فيه لا باز دو دوني. اذا اش كنستافدوا من هاد الشيما بهذا الشكل هذا؟ كنستافدوا ان السيرفر او لا اوراكل سيرفر يقدروا يكونوا فيه بليزيور باز دوني، لا باز دوني الاولى، لا باز دوني الثالثه، لا باز دوني اكس تال ما لا نهايه. الوغ اللي خصنا نفهمو كذلك، وكل باز دو دوني فيها بارتي ميموار بارتي ديسك، بارتي ميموار بارتي ديسك. مزيان. اذا اوراكل سيرفر كيكونوا فيه دي باز دو دوني، وكل باز دوني خص تلقى فيها بارتي ميموار و بارتي ديسك. الوغ باختصار نريزوميو هادشي كامل اللي شفنا في وسط هذا الدرس هذا. الا بغيت تكونيكتا لباز دوني اوراكل خص تكون عندي اون ماشين ويكون انستالي فيها اوراكل كليون، وخص يكون عندي واحد الباكيج هو اللي بيعطيني دي زانفورماسيون على اوراكل سيرفر. اين فوا كندي هذا الباكيج هذا هو اللي كيمكن باش كان ايطابليغ او باش نكري لا كونيكسيون لواحد اوراكل سيرفر. اوراكل سيرفر فيه بليزيور باز دو دوني. الملاحظه جد مهمه، اوراكل سيرفر تيكون فيه بليزيور باز دوني. حنا كنا هضرنا على اوراكل قلنا اكسبريس اديسيون كتكون فيها اون سول باز دوني. بار كونتر لي زوطخ اديسيون بحال ستوندار او لا انتربريز كيكون عندي بليزيور باز دوني، باز دوني الاولى الثانيه الى اخره. ولاحظوا معايا بور شاك باز دوني كنلقى بارتي ميموار بارتي ديسك، بارتي ميموار بارتي ديسك. حنا دابا غناخذوا باز دو دوني وحده هي اللي غادي نحاولوا نشرحوها على طول هاد الفورماسيون. نتمنى تكون الفكره توضحات، وغنكتفي بهذا القدر هذا حتى الدرس الجاي ان شاء الله تعالى اللي غادي نتعرفوا فيه على البرينسيپ او لو كونسيبت ديال الباكيج اللي هو غادي يمكنني باش نتكونيكتا للسيرفر. الى هنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.